السلام شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ والحلقة الأولى من سلسلة العالم المسطح، والفكرة من هذا السلسلة ان نعيش 30 يوم ماينكرافتي في العالم المسطح، ولازم اعيش بأسهل الطرق. طبعا كل الاغراض اللي وياي هذني، فيلا نجمعها. حطيت الشتلات ونسوي crafting table ونحط ال crafting table، و راح نسوي cobblestone farm او generator cobblestone بهالطريقة. هنا نحط الماي، وهنا راح نحط اللافا، ونكسر هاي البلوكة وذيك البلوكة. خلي نلم dirt على مود اذا اجى الزومبية بالليل فالبيت راح يمين وما يقدر احد يطب لنا. قررت اسوي من الخشب حظيرة على مود الاكل يصير سهل. خلصت، يلا نسوي بعد. اوه طلعت الشجرة، يلا نكسرها. طبعا اجى الليل ولازم اول ليلة راح ننام. وهذا اللي حصلته من هاي الشجرة ستاكين خشب، وراح نكسر cobblestone، وقررت اسوي مخزن. هذا اللي لميته من farm ال cobblestone. خلونا نطبخ كل ال cobblestone. هذا الكمية اللي حصلتها راح نسوي بيت او مخزن. جولة 360 درجة بهالطريقة. نقول لهنا وصلنا شباب نهاية الحلقة، لا تنسوا اللايك والاشتراك، مع السلامة.